النهارده هنعمل فتة شاورما فراخ بالزبادي. سهله قوي وبتخلص بسرعه ودايما بتنيل اعجاب كل الناس. يلا بينا نشوف هتتعمل ازاي. عشان نعمل فتة الشاورما هي متكونه من 4 اجزاء. اول جزء هو العيش المحمص. انا عندي هنا عيش لبناني هحمصه في شويه زيت زيتون وملح وفلفل وباودر توم، وهدخله الفرن لغايه ما يتحمص. ده اول جزء. تاني جزء هنعمل رز. انا بحب رز بسمتي اللي هو رز الياسمين، عشان ليه طعم وريحة مختلفة شوية عن الرز البسمتي العادي، بس هي ممكن تتعمل برز مصري او برز بسمتي، اي حاجة تحبوها يعني. اوكي، وبعدين في الفراخ انا بحب اعملها اللي هي خلطة شاورما الدجاج بتاعت ماجي. سهلة وبتتحط بسرعة وطعمها حلو قوي. بحطها مع علبة زبادي وفلفل الوان وبصل متقطع شرايح. انا بقطعهم كلهم مرة واحدة واحطهم في الفريزر، وكل ما بحتاج منهم بستعمل منهم. الصوص بقى بيبقى عبارة عن تومية بالزبادي او زبادي بالتومية. يعني انا حتى مش بحب طعم الزبادي، بس حبيت قوي طعمها مش زبادي خالص. حتى بابايا ما بيحبش الزبادي واكلها ومعرفش، فبحط زبادي، طحينة، توم مفروم وملح وفلفل. طيب عشان اتبل الفراخ، انا عندي فراخ هنا متقطعه شاورما. انا بخلي الفرارجي يقطعها لي في السوبر ماركت، بقوله يقطعها لي شاورما، يقطعها لي بانيه، يقطعها لي مكعبات، عشان انا لما اجي افكها احط عليها التتبيله على طول. انا بحب قوي استعمل خلطه شاورما الدجاج بتاعه ماجي. في وصفات كتير قوي للشاورما، بس انا بحب دي واسهلهم عليا. بزود عليها بس علبه زبادي وشويه زيت. طيب انا كده حطيت علبة الزبادي، معلقة طحينة، معلقة صغيرة توم، شوية ملح وفلفل وشوية كمون، وهقلبهم. انا ببتدي بصوص الزبادي اول حاجة عشان الحق احطه في التلاجة ويلحق الطعم كله يتجانس جوا بعض. طيب انا دقتها وهي محتاجة شوية خل، هنحطها في التلاجة. انا بحط ألمنيوم فويل على الصينية قبل ما احط عليها الحاجات عشان تبقى اسهل لي في التنظيف. طيب انا دلوقتي قطعت العيش اللبناني كيوب صغيرة كده بالمقص. هنحط بقى زيت الزيتون، ملح وفلفل وتوم. هندخله في رز. دلوقتي بقى هنعمل الرز. اول حاجة نولع عليه ونحط معلقة زيت زيتون، هنحمره زي الرز، وكمان هنلاقي بيغير لونه كده ابيض وريحته بتطلع. يعني هنقلبه 4-5 دقايق. طيب هو كده الرز اتحمر وريحته طلعت زي ما انتوا شايفين كده. الرز بقى لونه ابيض اكتر ما منه شفاف. هنبتدي بقى دلوقتي نحط له الميه. الرز البسمتي او رز الياسمين عامه بياخد قده مرتين، فاحنا حطينا كوبايه رز
هنحط كوبايتين ميه. ونحط له ملح، نقلبه. واغطيه واسيبه لما يستوي. طيب على ما الرز يستوي او يغلي هعمل الشاورما. اول حاجه احط زيت على طاسه سخنه، بسيبه يسخن. على ما عملنا كل ده العيش خلاص اتحمر. الرز نشف، وطيت عليه، حطيت الشياطة، هسيبه يكمل سواه. وهنا هحط الفلفل الالوان والبصل ونص معلقة ثوم. نزود شوية ماء صغيرين، نغطيها واتي عليها وهتستوي لما الرز يستوي. طيب الرز خلاص استوى اهو، بقى مفلفل خالص. نعمله كده بالشوكة ونحاول ما نجرحش التيفال. الرز خلاص استوى خالص، والفراخ كمان استوت. تعالوا بقى نشوف هنغرفها ازاي. هو ممكن يتقدم في بول او في طبق تقديم زي ده. اول حاجه العيش، عشان انا تخصص حرق فهدف الكوانتي. كده خلصت الريسيبي، وهي سهله وبتخلص بسرعه. مجرد ان انت بتحط طبقات مع بعض. بنحط الصوص على جنب علشان لو حد احتاج صوص تاني، لان انا حطيت صوص قليل قوي. اتمنى تجربوها وتقولوا لي ايه رايكم تحت في الكومنتات. بليز اعملوا لايك وسبسكرايب للفيديو وقولوا لي عايزين تشوفوا ايه تاني. باي.